Bon, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا message spécialement بعض les taxieurs اشباه الرجال. انا pour moi نتوما اشباه الرجال. La couleur préférée هذه اللي تساعدكم نتوما، هذه اللي راه دايرها rose، parce que كي راكم تنوضوا رواطاكم الصباح وتجوا تخرجوا تخدموا غير الخالد. الرجالة كاع ماكوش تقدروهم كاع، والكبار والمرضى واللي مقود عليهم واللي جاي يفوت من هاك وهاك، وطاشه الناس راه تشكي منكم، طاشه داوي راكم ملقطينهم من عند القلاليل ومن عند المرضى من عند. انا مثلا الشيطان، انا والله لا العظيم انا مثلا الشيطان، parce que وليتو تقدروا الخالات على الرجال، فاهم؟ وليتو مسبقوا الخالات على الرجال، parce que لا نتوما ماشي رجال. انا pour moi نتوما غير كورة. انا الرجله ما كاش، الرجله مش بالفم. انا مثلا الشيطان قسما بالله. طاش راهم يجونا les messages عليكم، طاش الناس راهي تشكي منكم. شنو نقول لكم؟ ربي يهديكم. Même نتوما les clients اللي تركبوا مع اللي demandent taxieur ما يبغيش يديكم، هو بالسيف عليه يديكم، فاهم؟ كي تبي تحل الباب، كي يكون خاوي يحل الباب ويركب، بالسيف عليه يديك، ما يقولكش لا. تسمى كي يدير لك هاكينا لازم تصوروا، صوروا partager، صوروا partager كاع. انا قادر ن partager معاك، انا partager لك، صور، parce que هادو ماشي رجاله، ما لازمش تعمل معاهم بصفة رجال.